بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سنعرف كيف نرسل منشور على الفيسبوك على الحائط الخاص على حسابك على الفيسبوك باستخدام التحكم الآلي اوتوميشن أو فيسبوك اوتوميشن من خلال أكواد بايثون. أولا بنضغط على تيرمينال وبنقوم بتنزيل مكتبة سيلينيوم. بنضغط هنا pip install سيلينيوم ونضغط مفتاح الإدخال انتر. بيقوم بعمل داونلودينج اند انستولينج لمكتبة سيلينيوم، وهذه المكتبة خاصة بالتحكم الآلي اوتوميشن. وطبعا اداني هنا رسالة وقال لي requirement already satisfied، انه تم تركيب هذا المطلوب سابقا او هذا المطلوب تم استيفاؤه. امسح. بعدها بنكتب الامر التالي pip install web driver dash، ممكن داش وممكن اندرسكور web pip install web driver manager، ونضغط مفتاح الادخال انتر. قال لي ان مدير الدرايفات الخاصة بالويب requirement already satisfied. دول اهم مكتبتين انا بستخدمهم في التحكم الآلي لصفحات الويب. نبدأ في كتابة الأكواد. في السطر الأول ببدأ باستيراد مكتبة سيلينيوم from Selenium import web driver، ومنها بستورد مكتبة الويب درايفر الخاصة بدرايفات فتح الويب. في السطر الذي يليه بعمل هنا from Selenium web driver common by import by، بستورد منها أيضا مكتبة باي. وباي هنا هذه المكتبة بستخدمها في تحديد المعرفات الخاصة بالتاجز أو ال HTML objects. ممكن أستخدم by.id بدلا ما كنت بستخدم الأمر القديم find element by ID أو find element by class name أو find element by XPath. فأنا دلوقتي بستخدم باي مستقلة، أداة أو مكتبة خاصة بستوردها من مكتبة سيلينيوم. في الأمر التالي from webdriver manager.firefox import جيكو driver manager. الأمر اللي بعده from webdriver manager.chrome import chrome driver manager. الأمر اللي بعده import time. المكتبة طبعا الويب درايفر مانجر ده بستخدم منها الدرايفات الخاصة بالفايرفوكس لو كنت هستخدم الويب براوزر الخاص بالفايرفوكس. أما هذه المكتبة كروم درايفر مانجر دي خاصة باستيراد المكتبات الخاصة بمستعرض الويب جوجل كروم. وهنا في السطر الخامس بستورد تايم الوقت لكي استخدمه في عمليات الانتظار لكي تكتمل الصفحة وتكتمل تحميلها وتنسيقها ب CSS. في السطر اللي بعده افتح صفحة اللوج ان الخاصة بالفيسبوك واضعها في المتغير URL. اللي بعده بستخدم هنا كلاس فيسبوك لوج ان وبكتب بداخله هنا define initial self email password browser. بضع له 3 بارامترز، اللي طبعا البارامتر الاولى وهي سيلف بياخدها افتراضيا هي الداله نفسها. اما البارامتر ايميل وانا بضع فيه الايميل الخاص بحسابي. بعد كده الباسورد وهذا البارامتر خاص بكلمه المرور. اما البارامتر الرابع وهو خاص بنوع المستعرض الذي سوف استخدمه في عمليه اللوجين. بقول هنا الدالة نفسها سيلف دوت ايميل بتساوي ايميل، ودي خاصة بان انا هعمل ستورنج للكريدنشالز عمليات اعتماد حسابي على الفيسبوك. فبدخل اول حاجة الايميل، تاني حاجة بعد ما ادخل الايميل هدخل الباسورد. بعده بقول اف براوزر بيساوي كروم. اذا كتبت لك ان البراوزر اللي هستخدمه جوجل كروم تعمل الخطوة التالية انك هتعمل هنا متغير من هذه الدالة اسم المتغير درايفر
هياخد قيمته من الويب درايفر، واوضح له الاكزيكيوتابل باس بيساوي كروم درايفر مانجر دوت انستول، يعني قم بتنزيل الدرايفات الخاصة بجوجل كروم، ده إذا كتبت لك متغير البراوزر كروم. بعد كده else if، وهناك أيضا شرط آخر، لو كان البراوزر هنا بيساوي قيمة نصية فايرفوكس اللي أنا هكتبها لك، ففي الحالة دي يبقى سيلف درايفر بيساوي ويب درايفر دوت فايرفوكس، وادخل منه على الاكزيكيوتابل باس المسار التنفيذي، وادخل على جيكو درايفر مانجر دوت انستول. اللي بعده هنا بقول سيلف درايفر دوت جيت يو ار ال، هنا بضع فيه المتغير، بستخدم منه المتغير درايفر، بستخدم منه الجيت ميثود لكي يقوم بفتح اليو ار ال اللي انا سبق حددته هنا في اللينك هذا في السطر رقم 8. بعده هنا بعمل تايم دوت سليب 1، يعني قم بعملية الانتظار لمدة الثانية حتى تكتمل عملية التحميل. بعد كده بعمل الدالة الثانية def log in، هنا بعرف الدالة يعمل الخطوة الأولى إن إيميل إليمنت اذهب إلى عنصر الإيميل، وبوجه الدرايفر هنا الخاص بهذه الدالة find element أوجد العنصر، وبكتفي هنا بكتابة find element، وبستخدم هنا by هذه المكتبة الذي قمت باستيرادها في الخطوة الثانية by، وأحدد منها الاي دي. الاي دي أي أحدد العنصر أخذ الاي دي من صفحة اللوج ان. في السطر اللي بعده أيضا أحدد الايميل element دوت send keys أرسل ضربات المفاتيح، بستخدم هذه الدالة أرسل منها الايميل سيلف ايميل، ارسل ضربات المفاتيح في هذه الدالة للعنصر ايميل او العنصر ب HTML او الاوبجكت الخاص بال HTML ويب اسمه الايميل. بعد كده باسورد اليمنت، عنصر الباسورد، بحدد هنا بوجه الدرايفر ان يجد عنصر find element، وانا استخدم ايضا باي المكتبة باي دوت اي دي ذو الاي دي او المعرف باس، يبحث عن الاليمنت ذو الاي دي باس. بعد كده باسورد اليمنت دوت سند كيز ارسل ضربات مفاتيح، ارسل قيمة ضربات المفاتيح هنا للباسورد، الباسورد اللي انا سبق اخدتها من هنا او اللي هاخدها من المستخدم ارسلها للعنصر ذو الاي دي باس، وهنا هياخد الايميل اللي انا اخدته هنا هيرسله الى الايميل. هنا بستخدم لوج ان باتون كعنصر، بأمر الدرايفر هنا انه يجد العنصر find element ايضا باي اي دي، ويجد الزر هنا واخد الاي دي لوج ان باتون، الاي دي اللي هي موجودة في صفحة ال HTML، ودي هنعرف ازاي نفحصها من خلال الانسبكشن، انك بتستخدم كليك يمين على العنصر وتضغط على انسبكت فبيعطيك الاي دي الخاصة بهذا العنصر. بعد كده بستخدم العنصر لوج ان دوت باتون، بنعمل كليك، بتعمل كليك وليس سبميت، بيضغط على هذا الباتون لوج ان باتون فبيعمل كليك نيابة عني، بيرسل ضربة كليك على هذا الزر لكي يتم الدخول في صفحة لوج ان. بفتح دالة جديدة، طبعا هذا الكلام انا سبق شرحته في الحلقة رقم 63، ارجو الاطلاع على هذه الحلقة رقم 63 التي اوضحت فيها كيفية عمل لوج ان في الفيسبوك اوتوميشن. في الامر التالي بكتب time.sleep2، يعني انتظر لمدة ثانيتين، ممكن تطول هذه المدة او تقللها على حسب سرعة الانترنت في المنطقة التي سوف يستخدم فيها هذا التطبيق. بكتب الدالة التالية def message self message، هدخل الى هذه الدالة معامل مسج رسالة، او بوست، ممكن اغير مسج الى بوست، وهنا بكتب هنا اقول له pass element، بفتح متغير هنا اسمه pass element بيساوي درايفر، بوجه الدرايفر هنا find element اوجد عنصر، وهنا بيبحث على العنصر من خلال المكتبة باي اللي انا سبق اخدتها من هنا، بحدد هنا هذا الاوبجكت من HTML من خلال الاكس بس وليس الاي دي. واحد هيسألني
كيف يمكن الحصول على الاكس باس، اي هذه القيمة اللي انا وضعتها امام حضراتكم؟ احصل عليها منين؟ ببساطة جدا بتروح للفيسبوك وبتذهب الى المنطقة التي تحدد من خلالها المنشور، وبتقوم بعمل كليك عليها تحدد كيف ان تحصل على الاكس باس. لنرى ذلك انا بقف هنا واضغط كليك يمين بالفارة رايت كليك، واستخدم هنا انسبكت فحص، بيقوم بفحص العنصر وهنا بيديني الاليمنتس. ارجع تاني كليك يمين اقف عليه، طب كليك يمين كده واختار انسبكت علشان يقوم يحدد لي هذه المنطقة، حددها هنا. بضغط هنا على هذا الديفيجن وبنقوم هنا بتوجيه برايت كليك، ونجد هنا شورت كات منه مكتوب عليها كوبي، فبنلاقي هنا كوبي فول اكس باس، يعني انسخ الاكس باس. كليك يمين فبينسخ الاكس باس الخاصة بهذا المكان الذي اقوم بنشر البوستس عليه على حائطك. بيعطيني هذه القيمة فبقوم بوضعها بين سنجل كوتيشن او دبل كوتيشن. ده كان توضيح لكيف ان نحصل على الاكس باس الخاصة بمنطقة ارسال البوستس على حائطك على الفيسبوك. في السطر اللي بعده بقوم باستخدام الباس اليمنت وبعمل عليه كليك. لاحظ ان انا تاني خطوة هنا بعد ما احدد الاكس باس فبضغط كليكة. لاحظ لما انشر منشور تاني هوضحها، انا بضغط على هذه المنطقة التي تقوم بالنشر عليها كليكة بالفارة. كليكة دي اللي هعملها هنا فبعمل باس اليمنت دوت كليك، بيقوم بفتح نافذة صغيرة لكي اكتب عليها. في السطر اللي بعده بعمل هنا تايم دوت سليب، انتظر لمدة ثانيتين، اي لكي يقوم بتحميل هذه النافذة على حسب سرعة الانترنت. بعد كده بحدد عنصر اخر خاص بالرسالة التي ساكتبها او المنشور الذي ساكتبه. بفتح متغير اسمه مسج element، وهنا بوجه الدرايفر ان يجد عنصر find element by xbus by dot xbus من خلال مسار الاكس باس، والاكس باس ده اختصار XML باس، اي مسار اللي بياخده في الهيكل الصفحة، واحصل على قيمة اخرى ايضا غير القيمة السابقة. وهذه القيمة اللي هي خاصة بالاكس باس التي ساكتب فيها المسج هوضحها لحضرتك بنحصل عليها ازاي. بتفتح تاني صفحتك على الفيسبوك بتجد هذا الصندوق الصغير، فبكتب هنا هذا ايضا له اكس باس اخر غير الاول، فبتضغط هنا كليك يمين وتضغط انسبكت. بتجد هنا الديف اللي بننشر عليه هنا متحدد، كليك يمين عليه هنا وبتاخد كوبي، وهنا كوبي فول اكس باس، بيقوم بنشر الاكس باس لهذه النافذة الصغيرة لهذه المنطقة او منطقة التكست بوكس التي ساقوم بالكتابة عليها. بعد ما اعمل كوبي من هنا من هذه النافذة واتأكد ان انا واقف على Elements، فبقف على هذه المنطقة وبيكون محدد عندك المنطقة اللي انا بستهدفها ان انا انسخ الاكس باس عليها على يدك اليسرى او من ناحية اليسار. برجع تاني للكود بنسخه داخل علامتي السنجل كوتيشن كما ارى من هنا. بعده في الخطوة اللي بعده بستخدم العنصر message underscore element dot send case message، بأرسل الرسالة اللي أنا واخدها في البارامتر عندي داخل الديفينيشن الخاص بالمسج، وهنا باخد هذه المسج وأرسلها هنا في المنطقة الخاصة بالبوست لكي يتم إرسالها آليا، أي بيقوم بالكتابة داخل هذه المنطقة المسج اللي أنا حددها الآن أو التي سأكتبها الآن. بعد كده بحدد بعد ما أكتب الرسالة بحدد هنا post element dot self، بوجه هنا الدرايفر find element أوجد عنصر by dot xbus، يعني أوجد عنصر من خلال مسار الاكس باس، وهذا العنصر الخاص بالزر،
وايضا نحصل على الاكس باس الخاص بالزر او مسار هذا الزر. كيف يمكن عمل ذلك؟ بنرجع تاني لصفحة الويب، وبجد هنا لو كتبت هنا مثلا كلمة هيلو، الزر بيظهر ويبقى فعال. يجب ان تفعل الزر، وذلك بكتابة اي احرف داخل منطقة التكست اريا او كتابة النص. بيقوم بتفعيل الزر ووضوحه. بنضغط كليك يمين وبنضغط انسبكت مثل ما فعلنا في الطرق السابقة، وبنتجه هنا ونضغط كليك يمين وتاخد هنا كوبي، تختار كوبي وتاخد كوبي فول اكس باس، بتنسخ المسار بالكامل، وبتتأكد انه بيحدد هذه المنطقة من هنا، هذه المنطقة فقط، اي منطقة الخاصة بالباتون، وبتتجه الى البايثون شارم اديتور، وبتقوم بنسخ الاكس باس هذا بين سنجل كوتيشن كما نرى هنا ينسخ الاكس باس عندي بين سنجل كوتيشن داخل البراكتس. بكده انا حددت الاكس باس الخاصه بالباتون بوست او البوست باتون. بعد كده بستخدم البوست اليمنت. الاحظ ان انا بعمل ايه؟ بعد ما اكتب النص بيفعل هذا الباتون فبضغط كليك بالفاره، يبقى اذا هقوم بعمل كليك بوست اليمنت دوت كليك. بعده بقوم باستخدام الثلاث دوال داخل الفيسبوك لوج ان كلاس. فبقول هنا اف نيم بيساوي مين، اف بي لوج ان، هنا بفتح متغير اسمه اف بي لوج ان بستخدم من خلاله الفيسبوك لوج ان كلاس. هنا الفيسبوك لوج ان بستخدمه لكي ادخل بالايميل والباسورد والبراوزر. بستخدم 3 بارامترز، اضع الايميل الخاص بالاكونت الذي قمت بالتسجيل من خلاله في الفيسبوك او الذي استخدمه لكي ادخل اعمل لوج ان على الفيسبوك، واستخدم هنا الباسورد كلمة المرور. وهنا من خلال البارامتر الثالث بحدد نوع الويب براوزر الذي سوف استخدمه مثل جوجل كروم، فبكتب مثلا كروم اي هذه القيمة، فهذه القيمة المشروطة أو الموضوع داخل شرط فبيتوجه إلى تحميل الدرايف الخاصة بجوجل كروم، أو أستخدم فايرفوكس وهنا هيقوم بتوجيه الشرط إلى هذا الشرط الموجود في السطر رقم 17 ويقوم بتحميل الدرايفات الخاصة بجوجل كروم. أما لو كنت هتستخدم مايكروسوفت ايدج أو سافاري أو أي مستعرض آخر فبتكتب هنا LZF أخرى وبتحدد نوع المستعرض، ولكن بتقوم باستيراد من مكتبة ويب درايفر مانجر باستيراد نوع الدرايفات الخاصة أو المانجر، بتقوم باستيراد المانجر الخاص بهذا النوع من الويب درايفر. في السطر اللي بعده fblogin.login، يعني من هذا المتغير قم بعمل لوج دخول. ده هنا هيدخل بعد ما يعمل كريدنشالز او يحصل على الكريدنشالز ويتم الدخول من خلالها. في السطر اللي بعده بعمل تايم دوت سليب مثلا 10 seconds، الانتظار لمدة 10 ثواني، ويمكنك تقليل او زيادة هذه النسبة لضمان تمام تحميل الصفحة وتم عمل لها فورميتنج تنسيق على حسب معاملات CSS الموجودة في الصفحة. هنا بكتب الرسالة، متغير مثلا بفتحه اسمه مسج وبكتب this is مثلا my first automated post. بتكتب هنا محتوى البوست او محتوى المنشور الذي ستقوم بكتابته. لو عايز تستخدمها في المجال الاعلاني وتنشر مثلا لينك بيحمل رابط اعلاني فبتضع الرابط هنا بين السنجل كوتيشن او دبل كوتيشن. ايا كان محتوى المنشور فبضع هنا بين سنجل كوتيشن، وممكن اكتب النص اعمل هنا اند او زائد واكتب هنا اللينك اللي انا ساضعه بعد كده. في السطر اللي بعده هنا بفتح المتغير fblogin بستدعي من خلاله الدالة مسج، المسج فانكشن، وطبعا المسج فانكشن هنا واخده بارامتر اسمها مسج. بارامتر مسج بضعها هنا، وطبعا البارامتر مسج هتاخد المتغير اللي انا سبق حددته هنا مسج، والمتغير مسج او الفاريبل مسج هياخد الفاليو القيمة بتاعته اللي انا كتبتها على الناحية اليمين. بعد كده بستخدم fblogin بكتب هنا
الايميل الخاص بيا، ده الايميل الخاص بحسابي على الفيسبوك. بعده هنا بكتب الباسورد بسجل دخول بيها على الفيسبوك، وبعد كده بحدد البراوزر هنا اللي انا ساستخدمه. لنرى كيف يتم ذلك، كليك على run. بيقوم بفتح كروم براوزر. هنا قام بعملية ريجسترنج الدخول. كليك على لوج ان. هنا سيذهب إلى العنصر الخاص بإرسال بوستس على صفحتي. هنا بيستدعي هذه الصندوق الصغير، كتب هنا My First Automated، وبنجدها هنا ظهرت داخل الحائط هنا This is my first automated post. دي كانت حلقة كيف أرسل من خلالها البوستس على حائطك على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.